عيني مال من؟ ياسر ما جايبها وياه. اي بس ما جايبها وياه، عندك شايلها؟ يلا. بالاقامه لازم ياخذون صوره لياسر. ياسر ميلوع. حتى هنا مشلوع قلبي. بعدوها وين؟ لك ما تصير. شماي شماي شماي، النوح والونه، النوح والونه، لكن ما اكلنا. سويت لك اكل، سويت لك ريوق يجنن، سويت لك بيض سلق، جبت لك جبن، وجبت لك يمر، وجبت لك لبن اربيل. شماي يابا قوم خلينا نتريق. يابا ايش بيك؟ ابدا يابا قوم، شنو الموضوع؟ قوم يلا، قوم يلا، اقرا لي شعر صباحي تو نايم. شماء الله، لا لا ولا الك ون، الك ون. قوم لعد دعاء. قول. هذا ابو علي وتعبني ما يقعد. تعبك؟ اي والله. الله الله. يلا قعد لي انا ابو علي. بعيوب بعيوب عمي الساعة 8. لا 8، الساعة 12. عمي معش، عمي معش. ابو علي انا جايب لك سلكت انت قبر طمك. اي والله. يلا اقعد ما طارت النوم. يلا كملت الريوق والله. يلا ابو علي. يصير انا قاعد دعاء يعني اصبع بوجهك بس بقى. عمش بقيتي. روح روح روح. قدامك عليك ابن الخال. شو اسوي؟ ما تقعدون بلطافه، دا قعدكم بلطافه ما تقعدون، دعدوعه دواكم. والله هذول دواهم بس دعدوعه. هذا جعيص كان نايم هنا. ايه قعدت انام هنا. قوم اي قوم الصبح، يلا قوم، يلا يلا قوم معش يلا. بس شيء نزله وياك ما ينزل. يلا قوم. يا قوم. يلا تقوم يا جعيص. يا قوم. صباح الخير بابا. صباح النور. هلا حبيبي. منا المغاسل. منا المغاسل. منا. الله منك ان شاء الله. احنا وين؟ بكلاوه. ايه بشقلاوه. قال بقلاوه. ايه. اي. طبعا الاجواء بشقلاوه فشي، احنا اجرنا بيت بشقلاوه. يعني ابو علي وهو اهم شيء المكان. والله الشلال انت تروح تشوفه كل فترة وفترة تشوفه، بس الراحة النفسية وين؟ بالمكان اللي تسكن به. هذا المسبح دعدوعه يقول الماء عيني، وهذا الخضراء. بس خليني اشوف الخضراء من هناك، من هناك هاي شلون من هنا اجواء حلوة. ها عيني الماء والخضراء. ان شاء الله دعدوعه الوجه. والوجه العفن. شنو؟ الوجه العفن. انا العسل ركابي ركابي. ايش خلينا نتريق؟ دفي. قعدتك باحسن مكان وبعدك تضرب وتتهجم عليهم، ليش هاي هيجي؟ كلب. انا جاي لك. اي والله. سوي لك يو. هو حيرجع لبغداد. هاي اراضي وهذاتي. لا لا قول له مو هيك، مو هيك الشقة. شو هذا؟ اي ما يصير، ما يصير. يعني ترقع بالعالم عجوله، ايش تريد؟ زيد تطاك السن قبل خلفك.